بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على محمد وآل بيته الكرام الطيبين. السلام عليكم. المحاضرة هذه هي امتداد المحاضرة السابقة. المحاضرة السابقة تحدثنا عن الأورال كافيتي وأخذنا اللبس والأورال كافيتي، وبعدين الأورال كافيتي قلنا يتكون من الفيستبيول أورال كافيتي بروبر، بعدين تحدثنا عن تيب، ثم تطرقنا إلى التونج. تحدثنا عن المسلز مالت التونج. اليوم نتحدث عن الموفمنت اوف ذا تونج. الموفمنت مالت التونج بروتروجن من يقوم به الجينيوغلوسوس، كنا وقوع او تموضع الجينيوغلوسوس في الامام يساعده على ان يدفع او يسحب التip اوف ذا تونج الى خارج الاورال كافيتي. الريتراكشن لما نريد نعيد شنو نعيد التونج الى وضعه الطبيعي بعد البروتروجن نستخدم الستايلوغلوسوس والهايوغلوسوس. هذا هو الستايلوغلوسوس وهذا الهايوغلوسوس. اعاده اللسان بعد ما نسوي بروتروجن نسوي ريتراكشن الى داخل الاورال كافيتي نستخدم الستايلوغلوسوس والهايوغلوسوس. الدبريشن يقوم به بالهايوغلوسوس. ليش؟ لانه مرتبط ويا الهايويد بون، وبالتالي الكونتراكشن مالته يخفض اللسان. الريتراكشن and elevation of the posterior one third of the tongue يقوم بالواجب كل من ستايلوغلوسوس، هذا الستايلوغلوسوس، قلنا عليه بالاتوغلوسوس، هذا هو البالاتوغلوسوس. نذكر البالاتوغلوسوس للمرة الثانية، نقول عليه بأنه هو المسؤول عن تركيب أو تشكيل الفرنجال اسمس اللي هو يفصل الأورال كافيتي من الفرنجال كافيتي. وقلنا بأنه هو هذا يأخذ أوريجن من البلاتانا بونيوروسس اللي راح ندرسه إن شاء الله بالمحاضرة القادمة، وارتباطه يكون بالميوكس ممبرين أو بليند ويا الميوكس ممبرين مالت التونج. إذن حتى أسوي له شنو سحب شنو retraction and elevation of the posterior one third of the tongue نستخدم الستايلوغلوسوس واللي قلنا عليه البالاتوغلوسوس. زين، تغيير الشكل change of the shape of the tongue او alter the shape قلنا الانترنسك muscle. اذا نغير بالطول اللونجيتودينال، اذا بالعرض بالترانسفيرس، واذا بالارتفاع بالفيرتيكال muscles او intrinsic muscles. Blood supply: the lingual artery, the tonsillar branch of the facial artery, and the ascending pharyngeal artery supply the tongue. The veins drain into the internal jugular vein. الشرايين اللي تغذي شنو الشرايين اللي تغذي التونج من هي lingual artery, tonsillar branch of the facial artery, and the ascending pharyngeal artery. لما نجي على دول الثلاثة نريد ندرسهم ذولا منين جايين. اللينجوال والفيشال artery هم الانتيرير برانش مالت الاكسترنال كاروتيد artery، في حين الاسcending pharyngeal artery هو one of the posterior branch of the شنو of the external carotid artery. بالنتيجة التون كله البلاد سبلاي مالته منين؟ من الاكسترنال كاروتيد artery. انتهينا منها. الفينوس درينج وين يروح بعد ما يروح عن طريق اللينجوال بين والديب لينجوال بين، بعدين بالنتيجة النهائية يروح للانترنال جاكولار بين. lymph drainage of the tongue، التب يروح للسبمنتال سبمنتال التب مالت التونج، الليمف درينج مالته يروح للسبمنتال side of the anterior two-thirds submandibular and deep cervical lymph node. التب وين يروح للسبمنتال، والسايد اوف ذا anterior two-thirds وين يروح للسبمانديبولار والديب cervical lymph node، والبوستيريور one third يروح للديب cervical lymph node. المحاضرات القادمة ان شاء الله راح نشوف ذني كلتين بالتفصيل. sensory innervation: anterior two-thirds يجي من اللينجوال نيرف برانش من anterior two-thirds يجي
من lingual nerve branch من mandibular division of the trigeminal nerve. زين في حين مثل ما ذكرنا مرة سابقة قلنا لما درسنا الفلور اوف ذا ماوث قلنا ايضا هنا تحدثنا عن التيست باد قلنا التيست باد الفايبرز مالته تروح الكوردات تمباني برانش من facial nerve. posterior 1/3 يروح للجلوسوفرنجال nerve general sensation. glossopharyngeal nerve هو النيرف رقم جيت رقم 9 cranial nerve رقم 9. زين البلد هسه خلصنا everything related to the tongue. نتحدث عن البلد. The palate forms the roof of the mouth and the floor of the nasal cavity. إذن هي من الأعلى تمثل شنو الفلور مالت النيزل كافيتي. من الأسفل شو تسوي؟ تسوي لي سقف مالت الأورال كافيتي. It divides into two parts. The hard palate in front and the soft palate behind. يجي على الهارد palate. إذن البالت اللي هو الحنك شنو هو؟ يمثل لي سقف الفم وأرضية الأنف ويتكون من قطعتين أو جزئين. الجزء الأمامي نسميه الحنك الصلب والجزء الخلفي نسميه الحنك الرخو. يجي على السوفت palate. The soft palate is mobile fold. سوري خلي اللي قدام نتحدث عن الهارد palate. الهارد palate يتكون من قطعتين. الهارد palate وين الهارد palate؟ خلينا نشوف الهارد palate يتكون من قطعتين. البون هذا الهارد palate يتكون من قطعتين. القطعة الأمامية يتكون من الترانسفيرس بليت مالت الماكسيلاري بون. هذا الماكسيلاري بون يروح هنا يسوي لي الالفيلار ارت بعدين يسوي لي الترانسفيرس بليت كل واحد من الجانبين بالنص يصير سوتشر بيناتهم يشكلوا لي الجزء الأمامي من البالات. الجزء الخلفي يشكله شنو الترانسفيرس شنو بليت مالت من او روكزنتال بليت مالت البالاتين بون. اذا يتكون من قطعتين. شو نقول عليهم هم هذول القطعتين؟ The hard palate is formed by the palatine process of the maxilla and the horizontal plate of the palatine bone. It is continuous behind with the soft palate. نرجع الى الخلف الهارد palate ينتهي يجي ورا السوفت palate. The soft palate is a mobile fold طية متحركة attached to the posterior border of the hard palate. ملتصقة بمن أو مرتبطة بمن بالحافة الخلفية المن للهارد palate للحنك الصلب. Its free posterior border presents in the midline. As a شنو presents in the midline a conical projection. شنو بروز شنو قمي هرمي. زين شو نسميه called the ovula. هاي الأوفيلا البريكابسر على الأوفيلا. اوكي زين هذا هو شنو هذا هو الحنك الرخو. هذا الهارد بليت هارد بالات العفو وهذا السوفت بالات. زين وهذه البوستيريور بوردر مالته يسوي لنا كونيكال بروجكشن سميناه بالاوفيلا. The soft palate is continuous at the side with the lateral wall of the pharynx. من الجانب هذا السوفت palate ويا من يجي ويا continuous ويا lateral wall مالت الفارنكس. The soft palate is composed of mucous membrane, palatine aponeurosis and muscles. السوفت palate يتكون من mucous membrane هذا التغليف الخارجي. جوا التغليف الخارجي عندنا مصل وعندنا البالاتين aponeurosis. نريد نعرف هذا البالاتين aponeurosis. هذا هو البالاتين aponeurosis. نريد نعرف المصل شنو والبالاتين aponeurosis شنو. زين قبل كل شيء خلينا ندرس الميوكس ممبرين cover the upper and lower surfaces of the soft palate من الأعلى ومن الأسفل. زين السوفت palate مغلف أو مغطى بمن ميوكس ممبرين. نيجي على البالاتين aponeurosis نريد نشوف شنو البالاتين aponeurosis. The palatine aponeurosis is a fibrous sheet attached to the posterior border of the hard palate.
اذا هو شنو؟ فايبرس شيت. هذا واحد. اثنين، بمن مرتبط بالposterior border of the hard palate. زين. It is expanded tendon of the tensor باللي palatini muscle. تنسر باللي بلاتيني مصل. نريد نشوف وين هو هذا التنسر باللي بلاتيني مصل حتى نشوف شنو معنات هذا التركيب اللي يسويه. عموما هسه راح نجي ندرس المصل ونشوف شنو معنات البالاتين aponeurosis. Muscles of the soft palate. The muscles of the soft palate are the tensor باللي بلاتيني. هذا أول واحد. ليفيتر باللي بلاتيني. تنسر يعني شنو؟ كامش أو قابض. الليفيتر يعني رافع. باللي بلاتيني يعني يرفع من الأوفيلا ويصعد فوق. The palatoglossus اللي قلنا يسوي لنا الفرنجال اسمس. palatopharyngeus اللي يروح من البلت يروح إلى شنو؟ إلى جدار البلعوم. and the musculus ovili. لهنا صارت العملية واضحة. نجي ندرسهم ذول المصل شنو؟ كم مصل صار عندنا؟ تنسر باللي بلاتيني، ليفيتر باللي بلاتيني، palatoglossus، palatopharyngeus and musculus ovili. 5. زين. نجي the muscle fibers of the tensor باللي بلاتيني. اولا هو هذا المصل تنسر باللي بلاتيني وين مكانه؟ خلينا نشوفه. تنسر باللي بلاتيني وينه؟ هذا اللي بيتر التنسر. هذا التنسر باللي بلاتيني. خلينا نخلي هاي الصورة على جنب ونجيب هاي الصورة ونكبرها ونشوف احنا وين. هاي ايضا هسه نصغرها. خل تصعد لي فوق تجينا هاي. زين. هذا يقول muscular part of tensor باللي بلاتيني. اذا هذا المصل. شوفوا هذا المصل اجى من فوق، اجى هناي الهاملس بلاتين هناي الهاملس بتيرجويت هاملس، فات من جوا التندن مالته تحول ويا التندن مالته شنو؟ مالته تنسر باللي بلاتين من جانب ثاني. هاي المنطقة التقوا بها سوينا بها aponeurosis. هذا ما نسميه بالبلاتين aponeurosis. زين. وين مرتبط؟ باعوا هذه الحافة الخلفية مالت من؟ مالت الهارد بلد. باعوا. هسه هذه جوا هاي القطعة شي يجينا اورال كافيتي. اما هذا شنو؟ هذا النيزل كافيتي. شوفوا هاي اثنين هنا عندنا. هاي النيزل كافيتي وهذه شنو؟ هاي الميتاسات مالت شنو؟ مالت شنو؟ الكونكات والميتاسات مالت النيزل كافيتي. هذا اللاترال وول. هذا النوسترم من الخلف. هذا الجزء هنا نسميه كوناي. البوستيريور نيزل ابيرتشر. هذا البوستيريور نيزل ابيرتشر. وهذا شنو؟ هذا البالاتين aponeurosis. وهذا البتيرجويد هاملس. التندن مالت شنو؟ تنسر باللي بلاتيني فات من جوا وارتبط بالتندن مالت الجانب الثاني وسوى لنا البالاتين aponeurosis. خلنا نصغرها نرجعها إلى وضعها الطبيعي حتى نستفاد من بقية الصور. اللي موجودة ونتحدث عنها. زين. Expand to form the palatine aponeurosis when the muscles of the two sides contract. The soft palate is tightened. لما هذن الاثنين هذن المسلز الاثنين هنا هذه يصير بكونتراكشن، هذا يصير بكونتراكشن، يصير سحب المن للبالاتين aponeurosis. تشوف الاوفيلي شو يصير بيه؟ الاوفيلي يصير بيها شنو؟ يصير بيها تايتنينج، شد، يصير بيها شد. زين. So that the soft palate may be moved upward or downward as a tense sheet. وبالتالي ممكن السوفت بالات يتحرك الى الاعلى او الاسفل على شكل شنو؟ قطعة واحدة مشدودة. هسه فهمنا شنو البالاتين aponeurosis؟ هو شنو؟ التندن مالت التنسر باللي بلاتيني مالت الجانبين يرتبطون مع بعض يسوون لنا شنو؟ aponeurosis. الابونيوروسس ملتصق ويا الحاطة الخلفية مالت شنو؟ مالت الهارد بالات. زين. وبالنتيجة هذول الاثنين إذا سووا كونتراكشن هل توصل على الجانبين
هاي المنطقة تنشد وتقوم تتحرك نحو الأعلى والأسفل على شكل قطعة واحدة مشدودة. Nerve supply of the palate. The greater and lesser palatine nerve from the maxillary division of the trigeminal nerve enter the palate through the greater and lesser palatine foramina. هذه بالدرس القادم إن شاء الله أو اللي بعده راح ندرس هذني الأمور بالتفصيل. The nasopalatine nerve also a branch of the maxillary nerve أو maxillary division of the trigeminal nerve enter the front of the hard palate through the incisive foramen. هذه هي شوفوا هذه هي شنو؟ الجريتر بالاتاين وهاي الليزر بالاتاين وهاي النيزر بالاتاين. بعد الجريتر والليزر منين يفوتون؟ من الجريتر والليزر بالاتاين فورامن يفوتون منها ويغذون. اما النيزر بالاتاين بيجي من نيزر كافيتي عن طريق شنو هو؟ انسيسيف فوسا او انسيسيف فورامن. The glossopharyngeal nerve also supplies the soft palate. الجلوسوفارنجال نيرف شغلته شنو وش فصل لهالمكان. الجلوسوفارنجال نيرف من درسنا التونج ايش قلنا التونج قسمناه قسمين. قسم امامي اللي قلنا الانتيريور تو ثيرد وقلنا يغذي منو؟ يغذي اللينجوال برانش اوف ذا مانديبولار ديفيجن اوف ذا تراجمينال نيرف والتيست مالته يغذي منو؟ العفو الفايبر مالته تروح للكوردات الثاني اللي هو البرانش من فيشيال نيرف. الجزء الخلفي البوستيريور 1/3 منو يغذي؟ الجلوسوفارنجال. الجلوسوفارنجال يغذي الفيرتيكال بارت اوف ذا تون او البوستيريور 1/3 اوف ذا تون بضربه ينطي شنو؟ ينطي انرفيشن من للسوفت بالات. يعني اذا الهارد بالات تغذى من الجريتر والليزر والنيزو بالاتاين والسوفت بالات بواسطه الجلوسوفارنجال. Blood supply of the palate. The greater palatine branch of the هنا of the maxillary artery, the ascending palatine branch of the facial artery, and the ascending pharyngeal artery. هذول مسؤولين عن شنو؟ عن blood supply مالت البلد. ارجع مرة ثانية هنا أأكد الثلاث فروع هذه أو ثلاث شرايين اللي هسه تحدثنا عنهم ثلاثتهم منين جايين؟ بعض الجريتر بالاتاين برانش من الماكسيلاري واحد. الاسندك بالاتاين برانش من الفيشل والاسندك بارنجال برانش من الاكسترنال كاروتيد ارتري. هذول الارتريات الثلاثه الثري ارتريز ثلاثتهم برانش من الاكسترنال كاروتيد ارتري. ارجع مرة ثانية التونج والبالات يغذيهم الاكسترنال كاروتيد ارتري. لما تيجي على الماكسيلاري شنو هو تيرمينال برانش مالت الاكسترنال كاروتيد ارتري. هذا واحد. الفيشل ارتري واحد من الانتيريور برانش مالت اكسترنال كاروتيد. والاسندك بارنجال ارتري واحد من البوستيريور برانش مالت الاكسترنال كاروتيد ارتري. Lymph drainage of the palate, deep cervical lymph nodes. Palatoglossal arch. شنو معنات البالاتوجلوسال arch؟ هذه المرة الثانية نتحدث بالبالاتوجلوسال arch. قلنا البارنجال اسماس هو الحد الفاصل اللي من عند الاورال كافيتي يتحول الى شنو؟ الى بارنجال شنو؟ كافيتي. هذا مشكلة مصل يعني pair of muscle واحد على كل جانب. هذا المصل شو نسميه؟ نسميه بالاتوجلوسال. ليه سميناه بالاتوجلوسال؟ لسبب بسيط جدا. من فوق يجي من البالاتاين ابونيوروسس اللي هسه شفناه. من البالاتاين ابونيوروسس اللي هسه شفناه ويجي زين وينزل جوا وين يروح؟ من ينزل جوا وين يروح؟ هسه هاي الصورة كلش حلوة. خلينا نشوفها. هاي الصورة لطيفة جدا. باعوا هاي البالاتاين ابونيوروسس وهذا البالاتوجلوسس. شوفوا وين جاي؟ من البالاتاين ابونيوروسس ورايح وين؟ طاب للميوكس ممبرين مالت التونج. هذا شو نسميه؟ بالاتوجلوسس. شوف ايش جايب؟ from the under third of the aponeurosis. ماشي؟ هذا البالاتوجلوسس.
زين هذا يجي على الجانبين مال شنو الاورال، نهايه الاورال كافيتي وبدايه يعني يم السيرفس تيرميناليس، يم الفورامين سيكا، يجي يسوي لي قوس. هذا القوس زين يغطي ميوكس ممبرين، يعني المصل يغطي ميوكس ممبرين، فتقوم تتحكم بشنو؟ بالفتحه مالت شنو؟ تتحكم بالفتحه اللي شنو؟ تقع بين الاورال والفرنجال كافيتيز. سميناها بالاتوغلوسال ارش او سميناها pharyngeal isthmus. The palatoglossal arch is a fold of mucous membrane containing the palatoglossal muscle which extends from the soft palate to the side of the tongue. The palatoglossal arch marks where the mouth becomes the شنو؟ المouth شو يصير؟ pharynx. palatopharyngeal arch هذا arch آخر، لكن المصل مالته هنا مختلف. شو اسمه المصل؟ palatopharyngeal arch is a fold of mucous membrane behind the palatoglossal arch that runs downward and lateral to join the pharyngeal wall. The muscle contained within this fold is the palatopharyngeal muscle. بلكي نلقى هذا المصل وين مكانه؟ أكيد أكو عندنا البالاتو. طبيعي مكانه palatopharyngeal. هذا هو البالاتوفارنجال شنو؟ ارش، بالاتوفارنجال ارش، لكن انا اريد المصل. وين المصل؟ وينه؟ عموما ما يروح من عندنا بالاتو، نلقاه ونشوفه. زين نشوفه ان شاء الله. The palatopharyngeal are the fourth mucous membrane behind the palatoglossal arch. هذا مكانه، شوفوا هذا palatopharyngeal. ايضا يجي من يم البلت وين يروح؟ لللاترال وول مالت الفارنكس. احنا نتقصد ندرس هذول التو ارش كل واحد على حده لان عندنا قصد بها. arch that run downward and laterally to join منو؟ زين هاي نقطة غير تجي وراها. that run downward to join the pharyngeal wall. The muscle contained within the fold is palatopharyngeal muscle, the palatine tonsil, which are mass of lymphoid tissue, are located between the palatoglossal and palatopharyngeal arch. هذا هو اللي كنا ندور عليه باعو. هذا منو؟ palatoglossal. هذا منو؟ palatopharyngeal. هذا منو؟ palatine tonsil. هذا اللي دورنا عليه. palatine tonsil. طبيعي هذه عادة تكون شنو؟ سبب او شنو؟ تكون وحدة من العوامل المناعية رقم 1 او خلينا نقول الديفينس سيستمز المتقدمة في جسم الانسان للانفكشن ان تقع مباشرة ولا الاورال كافيتي، وبالتالي تكون ارضى عادة للانفكشن، وفي الغالب يلجأ البعض الى ازالتها بسبب شنو؟ يصير سويلنج، يصير مضايقات والم بالنسبة للمريض، فنضطر انه نرفعها الى. زين هسه ندلينا هاي وندلينا هاي. زين نجي على اليمين على السليفري جلاند. السليفري جلاند هذين المسلز شفناهن احنا كلتين. هذه قلنا هذا المسل هذا تنسر فيلي بلاتيني، وهذا الليفيتر فيلي بلاتيني، وهذا ماسكولاس اوفيلي. زين وهاي بالاتوغلوساس، واللي اخذناه هذا بالاتوفارنجس.
زين. بالعموم زين بالعموم الكل يتغذون من الفرنجال بلكسس عدا التنسر باللي باراتيني اللي شنو اللي يغذيه نيرف to the medial pterygoid from the mandibular division of the trigeminal nerve. اذا الليبيتر باللي بلاتيني البالاتوجلوساس بالاتوفرنجاس والمسكروسوفيلي كلهم من الفرنجال شنو بلكسس عدا سؤال يجيب بالام سي كيو all the muscles of the palate are innervated by the شنو by the pharyngeal plexus. نقطة سكتنا لا خطأ. ليش؟ لأنه بي اكسبشن. ليش؟ لأنه تنسر باللي بلاتيني يغذي النير to the medial pterygoid from the mandibular division of the trigeminal nerve. خليها في بالك. زين. السليفري جلاندز نتحدث عن سليفري جلاندز. عندنا 3 سليفري جلاندز او 3 بيرز اوف سليفري جلاندز بالاورال كافيتي. الاكبر بهم هو الباروتيد جلاند الغده النكفيه. هذه الغده النكفيه. Parotid gland is the largest of the 3 main salivary glands in the head. Numerous structures pass through it. It lies. هنا هسه نجي شنو نشوف مكانه وين. Anterior to and below the lower half of the ear. Anterior and below. باو هذا الاير. هذا اللور ear هو شنو anterior and below the lower ear. خلصنا. هذا مكانه. واحد. Posterior to the ramus of the mandible. زين. وين الريمس of the mandible؟ هذا الريمس of the mandible هو يقع. هذا الريمس of the mandible. هاي الانجل هذا الريمس. إذن هو posterior to the ramus of the mandible. Between the lower border of the mandible and up to the zygomatic arch. يعني شنو؟ هذا lower border of the mandible وهذا zygomatic arch. هو شنو يقع بيناتهم. Between the lower border of the mandible and up to the zygomatic arch. هاي أيضا نقطة. Posterior it covers the anterior part of sternocleidomastoid. هي تغطي الجزء الأمامي من posteriorly. بعد anteriorly to halfway across the masseter muscle. هذا الماسيتر. مرة ثانية أحكيها على السريع حتى لا ننسى. باعوني. هذا هو الباروتيد جلاند الغدة النكفية. أكبر غدد اللعابية موجودة بالجسم. تفرز مادة اللعاب السلايفة. مكانه وين؟ هسه ندرس جغرافيته. موقعه وين؟ باعوني. anterior and below the lower ear. واحد. هذا واحد. posterior to the ramus of the mandible. بعدين between the lower margin of the mandible والzygomatic arch. خلفيا posteriorly it covered the anterior شنو border of sternocleidomastoid. هذه anteriorly شو تغطي لي halfway of the masseter muscle. هذه هي الغدة اللي نسميها parotid gland. زين. the parotid Stenson duct. هذا parotid of Stenson duct. شنو Stenson duct؟ الدكت اللي يطلع من الباروتيد جلاند. سبق انه تحدثنا بالفيستبيول تحدثنا عنه وقلت لكم راح اشوف لكم ستنسن داكت او الباروتيد داكت لكن ما لقيت صوره. هسه اجى الوقت المناسب نتحدث به. The parotid Stenson duct leave the anterior edge of the parotid gland. هذا parotid gland هذا anterior edge يطلع من عنده ويطلع للامام. It crosses the face in a transverse direction بصورة مستعرضة. يقطع الوجه بصورة مستعرضة. We're passing the masseter muscle. عبر masseter muscle. وين راح؟ ايش لقى قدامه؟ لقى الباكسينيتر. هذا الباكسينيتر. اخترق الباكسينيتر. To pierce the vaccinator muscle, it enters the vestibule of the mouth opposite the second upper molar tooth. وين تروح؟ تروح المن للماوث. وين طب؟ ايش قلنا؟ opposite to the upper second molar tooth. هذا الدكت شو اسميه؟ اسميه parotid duct او شنو؟ الستنسن duct. duct of the parotid gland او Stenson duct. قلنا شنو؟
cross the face transversely يعبر cross the masseter pierce the vaccinator and open on a papilla بابيلي العفو شنو هذه البابيلا سوري بابيلا مو بابيلي بابيلا يعني مفرد بابيلا opposite to the upper second molar tooth البلاد سبلاي مالت من مالت الباروتيد gland منين يجي the parotid gland receives its arterial supply from posterior auricular and superficial temporal arteries منين مرة ثانية منين يجيني البلاد يجينا من posterior auricular وبعد من هو يجينا من شنو superficial temporal arteries سؤال ذول التو arteries منين جايين اثنيناتهم برانش من external carotid artery once again هذول منين جايين اثنيناتهم باعوني external carotid artery يعطيني 3 anterior branch اللي هم شنو superior thyroid lingual والfacial 3 posterior اللي هم ascending pharyngeal الposterior auricular والoccipital و2 terminal اللي هم منو superficial temporal والماكسيلاري الباروتيد جلاند من يغذي posterior auricular والsuperficial temporal arteries venous drainage is achieved via the retromandibular vein هذا retromandibular vein وين يروح الريترومانديبولار فين بسرعة نشوف innervation the parotid gland receives sensory and autonomic innervation ليش autonomic لأن ما في إفراز مالت السلايفة فلازم يكون أكو autonomic ساعة يزيد الإفراز ساعة يقلل الإفراز sensory innervation of the parotid gland is provided by the auriculotemporal nerve وهذا منين which is a branch of the mandibular division of the trigeminal nerve سميناه هذا nerve auriculotemporal nerve هذا شنو sensory innervation منين يجينا من auriculotemporal nerve هذا الباروتيد جلاند سوري نشوف الاوريكولوتمبرال وين لأنه ضروري نشوفه وإذا ما شفناه فندور عليه وين بالتراجمينال إذن الاوريكولوتمبرال هنا ما موجود من ندرس التراجمينال إن شاء الله نشوفه زين مو مشكلة ندور على الاوريكولوتمبرال اذا السنسوري انرفيشن مالت الباروتيد جلاند منين يجي؟ من الاوريكولوتمبرال شنو نير زين برانش من هذا من ال شنو مانديبولار ديفيجن اوف ذا تراجمينال شنو نير زين خلصنا autonomic innervation control the rate of saliva production parasympathetic innervation to the parotid gland begins with the glossopharyngeal هذه مقدور عليها وموجودة عندنا وين الجلوسوفارنجل خلنا نشوفها
هذا الجلوسوفرنجيال. قلنا كرينيال نيرف نمبر 10 هذا الجلوسوفرنجيال. شنو هذا اوتونوميك نيرف glossopharyngeal nerve cranial nerve number 9 it synapse with the otic ganglion, a collection of neural cell bodies. The parasympathetic fibers from the otic ganglion to the parotid gland passes through the auriculotemporal nerve. Stimulate of the parasympathetic nervous system causes an increase in saliva production. خلنا ندور على الاوتيك جانجليون. هذا هو glossopharyngeal. زين وين الاوتيك جانجليون؟ هذا الاوتيك جانجليون، وهذا سبحان الله دورنا على الاوريكولا تمبرال تعبنا وما لقيناه، هسه هو واحد اجانا. شوفوا خلينا نكبر الصورة ونباوع. كبر الصورة، خلينا نصغر هاي الصورة كلش. بعد هذه حاليا ما احتاجها، هاي ايضا اصغرها حتى اشوف الاوتيك جانجليون. بعد هذا الجلوسوفرنجيال تنزلنا باراسمباتيك فايبرز عن طريق شنو؟ عن طريق الاوتيك جانجليون. هاي الاوتيك جانجليون، اوتيك جانجليون صار عنده باراسمباتيك فايبرز، يريد يدزها المين؟ للباروتيد جلاند. ما لقى طريق افضل من اوريكولو تمبرال نيرف، هذا اللي كنا ندور عليه، هذا هو الاوريكولو تمبرال نيرف. يجي اذا السنسوري انرفيشن اوف ذا باروتيد جلاند من خلال اوريكولو تمبرال نيرف. اقصد بالسنسوري يعني قد يكون مثلا منطقة باردة، منطقة حارة، انوخزت، شغلة من النوع هذا، التهبت، هذني الامور. اما افراز السلايفا زيادة ونقصان اللي يتحكم به شنو هو؟ الاوتونوميك نيرفس سيستم. القام بالسنسوري قلنا شنو؟ اوريكولو تمبرال نيرف برانش من المانديبولار ديفيجن في 3 اوف ذا تراجمينال نيرف. خلصنا نجي على الباراسمباتيك. من اللي يقوم لنا بالواجب؟ جلوسوفرنجيال. يدز الفايبرز مالته تروح للاوتيك جانجليون، اوتيك جانجليون دز باراسمباتيك العفو بوست جانجليونيك فايبرز عن طريق الاوريكولو تمبرال تفوت الباروتيد جلاند، اجت لهنا وغذتها. هذا شنو؟ الباراسمباتيك. نيجي على اليمين على شنو؟ through the auriculotemporal nerve. Stimulation of the parasympathetic nerve system causes an increase. يزيد شنو؟ يزيد بإنتاج السلايفا، saliva production. Sympathetic innervation originated from the superior cervical ganglion. Fibers from this ganglion travel along the external carotid artery to reach the parotid gland. Increased activity of the شنو؟ So خلينا نشوف هسه هذا خلصنا منه، نرجع إلى وضعه الطبيعي. ندور على اليمين على السمباثيك. خلصنا الباراسمباثيك، قلنا الجلوسوفرنجيال دز للاوتيك جانجليون، بري جانجليونيك فايبر، البوست جانجليونيك فايبرز فات عن طريق الاوريكولو تمبرال، فات الى شنو؟ الى الباروتيد جلاند. ولما فات لهناك اذا سويت له شنو؟ سويت له ستيموليشن يعني الباراسمباتيك فايبر شو يصير؟ زيادة بإنتاج السلايفا. نريد نشوف شنو؟ نشوف السمباتيك نيرفيشن. هذا هو شنو هو؟ هذا السمباتيك تشين. السمباتيك تشين بي شنو؟ بي inferior middle and superior cervical sympathetic ganglion. هذا superior cervical sympathetic ganglion. تزلنا شنو؟ فايبرز. الفايبرز اجت عن طريق شنو؟ هذه الفايبرز اجت عن طريق الاكسترنال كاروتيد ارتري باعوا وطبت وين؟ بالباروتيد جلاند. يعني شنو؟ سويت بلكسس دار مدار الاكسترنال كاروتيد ارتري وفاتت من الى الباروتيد جلاند وغذته. اذا سوينا ستيموليشن للسوبيريور يعني قصدي السمباتيك اوتونوميك نيرفس سيستم، ايش راح يصير؟ راح يصير انهبيشن بالسلايفا برودكشن.
inhibition بالsaliva production. lymph drainage of the gland pre-auricular. هذه البري-auricular. هذه الصورة حلوة، هاي جتني وكنت ادور عليها وانا قلت لكم راح اشوف لكم اياها، بس هسه هي وحدة اجتني. الليمف درينج بري اوريكولار. هذا البري ليش نسمي بري اوريكولار؟ يعني قبل الاذن. بري اوريكولار وتقع فوق الباروتيد. And parotid node anterior to the ear associated with the superficial temporal and transverse facial artery drain the area من قبل الليمفاتيك. باعوا السبمنتال. هذا السبمنتال هنا، هذا السبمنتال اللي قلنا عليه يسوي درين المن للتب اوف ذا تون، وهالسبمانديبولار هذه يسوي درين للجانبين مالت anterior to third. الديب 1/3 of the tongue يقوم به من وين؟ الديب سيرفايكال. ها شنو؟ لمف نود هنا ديب سيرفايكال. خل ادور عليه، خل نكبر الصورة. هاي ديب سيرفايكال لمف نود، شوفوها على شنو؟ على الكورس، على طول الكورس مال تيرنال جاجولار فين. السوبرفيشال او السوبرفيشال سيرفايكال نود يكون على شنو؟ على شنو؟ على الكورس مال تيرنال جاجولار فين. شكرا جزيلا.